أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون وما صاحبكم
ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رآه بالأفق المبين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إليه وإلا ذكر لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدقت يا رب العالمين وبلغنا رسوله النبي الكريم